السلام عليكم. اليوم إن شاء الله الفيديو الثاني في البريباراسيون ديال الامتحانات. في الفيديو الأول كنا شرحنا الدرس ويمكن لكم ترجعوا ليه بسهولة في لاشين يوتيوب أولا حتى في الموقع ديال فورماسيون ماروك. ألوغ اليوم غادي ناخدو دي زيكزومبل ديال الامتحانات اللي تحطوا فيهم هادوك لي بارتي اللي هامينا في لو مارشي، وغنحاولوا نشوفوا الماكسيموم ديال les propriétés. Alors on rappelle كنا شفنا شنو هما الأنواع ديال لي مارشي، شنو هما لي كومبوزونط ديال المارشي، وشنو هما لي تيب ديال المارشي، شكون هما لي زوفرور لي دوموندور، وجلسنا اون ديتاي. اليوم نرجعوا للامتحانات. في الراتراباج ديال 2020 كنتحط السؤال بهذه الطريقة: كانت عطانا لو تكست اللي كيهضر على لا لوا د لوفر لا دوموند، وفي نفس الوقت عطاوني ان طابلو. جو رابيل توجور كيف ما كنقولوا كل مره، راه ملي كيقولوا لي بان عندي ان دوكيمون راه كيمكن انه يجمع في بزاف د الحالات جوج ديال المعطيات تكست بلس ان طابلو. الا جينا لهنايا وجينا نحاولوا نشوفوا شنو هما لي بارتي اللي يمكن لينا ناخذو، فاول حاجه تعطانا ان تكست اللي كيهضر على الميكانيزم دو فورماسيون دو بري، يعني كيفاش كيتم تحديد الاثمنه. وهنا بالضبط باش نهضروا على l'offre لا دوموند فريمون هاد لا بارتي ماشي ديما كتحط، ولكن داك العام تحطات في راتراباج 2020 واللي خلقات مشاكل، رغم انها اون بارتي اللي هي تري سامبل، واي واحد الا رجعتو معايا غير الريزومي اللي درنا ديال الكور راه غيبان لكم بانها بسيطه. حاجه مهمه ان ضروري تخدم امتحانات وتمارين باش هكا تتعود على التمارين، ولكن ضروري ما تطلش شويه طويله قبل على لي كيس على الكور، او على الاقل الريزومي ديال الكور. هنا جا قالوا لي relever deux facteurs qui influencent l'offre du marché. يعني هنايا قال لك شنو هما دو فاكتور، دونك كنا ديما تنشوفوا واحد الاطلاله شنو هي لا دوني اون غراس سوليني، و تيقول لك انتربريتي بارابور au prix le sens d'évolution ديال l'offre et la demande de déterminer la quantité d'équilibre و déduisez le prix d'équilibre. نجيو نقراو لو تكست ديالنا، ويعقل دابا انني خصني نعرف جوج ديال شنو على الاقل جوج د الحوايج تيأثروا على l'offre. وبطبيعة الحال عندنا واحد دي فالور اللي هما سولينيين نحاولوا اننا نقراوهم، وفي نفس الوقت نعطي اون انتربريتاسيون ديال لوفر اي لا دوموند. مزيان، نجيو نقراو هنا لو تكست ونشرحوه في نفس الوقت. ديما كنا درنا تجربه با مال دو فوا في الكلاس، سيرتو مع لي زيتيديون اللي تيكونوا معايا اون بريزونسيل، ولا بارفوا درنا حتى ميم ا ديستونس في لي ريونيون دو زوم. هنا ملي كتقرا التكست المره الاولى جوست غير هكاك وما كتكونش مونكادري بدي كيستيون، او لا على الاقل دون ان سيغتان نيفو، ملي كتخدم بزاف د التمارين كتولي عارف اش كيطلبوا، كتولي كتقلب على دوك لي ريبونس. دونك دون ان بروميي نيفو بدا تقرا لي كيسيون وعارف علاش كيقلبوا، رجعت تقرا التكست وانت اونكادري. ولكن من بعد راه خصك تقرا كي تقرا لو تكست عارف انت ديتيكتي لي تروك اللي بغاو. الوغ هنا السؤال بسيط: دو فاكتور كي انفلونس لوفر لا دوموند. الوغ عندي لوفر لا دوموند شنو هما لي فاكتور. دونك غنمشيو نقراو لو تكست: مارشي ميكانيزم دو فورماسيون دو بري، يعني كيفاش يتم تحديد الاثمنه. لو ميكانيزم دو فورماسيون دو بري سور لي مارشي دو ليبر كونكورونس، يعني كيهضروا لي هنايا على السي بي بي اولا اللي فيهم منافسه. دونك il le met pour toutes les activités pendant une période de faible conjoncture. يعني ماشي ما كايناش شي حاجه وقعت بحال كيف وقع مؤخرا في كورونا. دونك لي كاباسيتي دو برودكسيون devient excédentaire par rapport à la demande. اذا ها اول حاجه شكون اللي كيحدد. دونك هي كيبان ليا دونك لوفر. دونك اش قلنا؟ لي كاباسيتي دو برودكسيون كي كنا قلنا المره اللي فاتت في الكور كتعني اون اوفر. برودكسيون سي اون اوفر. دونك اش يقول لك؟ تيوليو اكسيدونتير بارابور على دوموند. اذا اش كيعني هذا؟ بانه راه كاينه علاقه ما بين التحديد ديال لوفر اللي هي لا برودكسيون مع لا دوموند. دونك فوالا لو بروميير فاكتور اللي يمكن نهضر عليه غيكون هو اش هو لا دوموند. الي بري باس، اذا ها واحد الفاكتور اخر. دونك حتى الثمن راه مؤثر على لوفر، يعني حتى لا سوسيتي بتشوف داك البري اللي تحدد في المارشي واش مسلكها ولا ما مسلكاش. لي زونيتي دو فابريكاسيون لي موان رونطابل voient leur coût devenir supérieur au prix du marché. إذا اش اللي كيحدد هنايا؟ دونك صافي هنا جاوبنا على السؤال ديالنا باين. إذا كاين في الأول بعدا لا دوموند، واش كاين بعدا علاش نديرو لا برودكسيون ولا لا؟ دونك أول حاجة غنهضرو عليها سي كوا؟ سي لا دوموند. تاني حاجة هي اش؟ هي لو كو، بشحال كيتقام عليا هاديك لا برودكسيون. وفي نفس الوقت كنقارنوها مع البري. وهما في هاد ليكزرسيس راه طلبوا مني فقط اش؟ دو فاكتور. يعني قلت لا دوموند دو ليكو، قلت لا دوموند دو البري، قلت لكو البري اللي قلت منهم راه صح. نجيو دابا اش قال لك؟ ليزي لي دوني اون غراس سوليني. نرجعوا للطابلو. هنا عطاوني 800 وعطاوني 50 وعطاوني هنا 24. اش كيقول لي هنا؟ كونتيتي اوفرت. وهنا تو سامبلومون عطاوني 24. الوغ اش كيقصدوا في هاد المعطى؟
يعني في هاد المسألة 800 اللي كنقراو هنايا بأن لي زوفرور مستعدين أنهم يبيعوا دونك ils sont prêts à vendre اش 800 unités باش بان بري ديال اش ديال 24 متفقين. إذا لي زوفرور هنايا دونك اش يقول لك بأنه إلا كان البري ديال المارشي هو 24 لي زوفرور راه مستعدين أنهم ينتجوا شحال 800 unité. إذا هنا غادي نقراوها هكا دونك لي زوفرور sont prêts يعني مستعدين اش à produire يعني باش ينتجوا متفقين. دونك هكا تتقرا المسألة sont prêts à produire شحال 800 اش unité si اش le prix شنو هو هذا le prix unitaire c'est le prix du marché يعني هما جايبين الربح ديالهم غيكون عندهم un bénéfice si le prix unitaire est de combien c'est le prix unitaire est de combien de 24 unité monétaire. هذيك l'unité monétaire يمكن تكون بالدرهم ولا أي حاجة. دونك هنا بهاد المسألة نمشيو بنفس الطريقة يعني لي دوموندور تا هما قادرين إلا كان هاد البري كيسوا 24 قادرين يشريو اش 50 unité. دونك حتى هي نفس المسألة غير هنا قلنا لي زوفرور هنا اش غنقول لي دوموندور هنا قلنا à produire sont prêts اش à هنا à produire ولا حتى même اش à vendre c'est bon. دونك هنا sont prêts à في نفس الوقت هنايا à acheter أولا à consommer لأن acheter consommer c'est de la demande. دونك à acheter هضرنا على هادشي في الكور رجعوا ديما جو بريفير توجور قبل ما تجيو لهاد لا فيديو اللي فيها لي زيكزارسيس سير طلع على الكور باش يبان لك دي تروك في هاد لو سونس. دونك sont prêts à acheter ou bien à consommer اش combien d'unités 50 unités فاش من شرط donc 50 unités dans quelles conditions si اش لو بري لان اش قالوا لي انا 50 امتى هما مستعدين انهم يشريو 50 unité الا كانت عندنا الا كان لو بري unitaire تيسوا 24 دونك سي لو بري unitaire كيف كتبنا في الفوق. ممتاز. اذا دابا هكا راه حنا غنكونوا بدينا كنجمعوا بعض النقطات ونمشيو للسؤال الموالي هنا interpréter par rapport au prix le sens d'évolution de la demande. هنا بلا ما كاع ما نشوف الكور حنا كنعرفوا بان l'offre c'est quoi c'est une fonction croissante c'est une fonction اش croissance du prix يعني إلا طلع البري كطلع لوفر. اش تنقصدو بكرواسونس رجعوا حتى في الماط نيت هادي راه مهمه. لا كرواسونس تعني ان عندنا لو ميم سونس دو فارياسيون يعني إلا طلع البري لوفر كطلع إلا هبط البري لوفر كتهبط راه كرواسونس تادير لو ميم سونس. عقلوا على هاد المسألة مزيان وماشي أن لوفر ديما طالعة راه إلا طلع حتى كيطلع البري كطلع لوفر معاه وإلا هبط البري كيهبط معاه لوفر. إذا هذا كيعني بأن لوفر سي اون فونكسيون اش كرواسونت. إذا هنايا هذا من جهة أولا كنلاحظوا بأنه بلوس كو نجيو نشوفوا حنا سيدي كاع ما قاري الدرس وبغيت نفهم من لهنايا اش كنلاحظوا باش ما البري كيهبط البري هبط من 24 ل 21 ل 18 ل 14 ل 12 ل 10 ل 4 ميم لا كونتيتي اوفرت اش وقع ليها كيهبط البري. شوفوا لو سونس باش ما البري هابط باش ما حتى لا كونتيتي اوفرت حتى هي اش واقع ليها هابطه. ستادير جو بو écrire que نعطي ليكسبليكاسيون ديال هادشي اللي شرحنا قبيله ديال لا فونكسيون اللي هي اش comment on peut dire la fonction ديال l'offre اللي قلنا بأنها fonction croissante يعني plus que l'offre diminue automatiquement حتى plus que le prix diminue حتى l'offre كتهبط. والعكس لا دوموند اش يوقع فيها العكس. لاحظوا باش ما البري كيهبط وهذه طاب منطقيه مشيتي كانت عندك 20 درهم في البيدجي ديالك كان واحد البرودوي تيدير مثلا 10 دراهم كنتي غتشري جوج ولكن ملي كيولي البرودوي كيدير 5 دراهم غتشري كثر. اذا باش ما هبط البري لا دوموند كطلع والعكس بالعكس يعني الا طلعوا البري راه لا دوموند ديالك كتهبط. اذا l'offre c'est une fonction croissante du prix ou la demande c'est une fonction décroissante. اذا هذا هو اللي طالبين في هاد لا بارتي. دونك l'offre دونك اش غنقولوا هنايا l'offre est une هذه une première méthode est une fonction اش croissante est une fonction croissante du prix. يمكن لكم تكتبوا إجابة أخرى plus que le prix augmente c'est bon هي قال لك interpréter par rapport au prix. إذا هنا plus que le prix augmente l'offre augmente aussi. يمكن لك تكتب هذا الجواب سواء تكتب لي هذه الجملة سواء تكتب الجملة الثانية. العكس لا دوموند غادي نقولها من جديد بأن لا دوموند est une اش fonction
كي دايرة هاد لا فونكسيون هنايا بالنسبة لا demande décroissante de quoi? Du prix. Donc c'est une fonction اللي هي décroissante du prix. بمعنى أنه plus que le prix augmente, la demande diminue. والعكس plus que le prix diminue, la demande augmente. Donc هذا من جهة عقلوا عليهم l'offre اش قلنا l'offre c'est une fonction اللي هي اش croissante par rapport au prix. يعني باش ما كيطلع الثمن راه تتمشي بهذه الطريقة. نرجعوا للسؤال اللي جاي من بعد قال لي déterminer la quantité d'équilibre. أسهل وأجمل سؤال يمكن تلقاو كاع نهائيًا هو هذا، لا quantité d'équilibre هي فاش كتلاقى l'offre مع la demande. فين كيتلاقاو؟ هاني شوفوا l'offre معايا غادية نازلة من 800 700 600 500 450 وها la quantité demandée طالعة فين تلاقاو في 450. إذا هنا بإجابة بسيطة إلا بغينا نجاوبوا على هذا السؤال اش غنقول ليه la quantité ديال l'équilibre sur ce marché غنجي نقلب على la quantité offerte égale la quantité demandée si H. Dans lequel cas, donc donc فاش من cas, c'est bon? Donc أنا إلا جينا نشوفو dans quel cas si la quantité égale à combien? À 450. Donc la quantité d'équilibre, donc la quantité d'équilibre égale à combien? La quantité d'équilibre égale à 450. إذا تتكون la quantité d'équilibre إمتى تلقاوها؟ فاش من الحالة فاش تكون la quantité offerte قلت la quantité demandée. غترجعوا معايا للطابلو هنا إمتى تيتقادو la quantité offerte مع la quantité demandée في هاد البلاصة يعني في الوقيتة فاش يكون عندي 450 دونك أوتوماتيكمون شحال بتعطينا القيمة اللي غنلقاو هنا غتعطينا دونك هي 450 هي la quantité d'équilibre هي فين تيتقاد l'offre مع la demande. يعني ما غايشيط لينا والو داكشي اللي تنتج كله هو التستهلك يعني قد l'offre قد لا demande. هذه هي تتسمى بلا quantité d'équilibre يعني كما تنقولوا القيمة فاش يكون عندنا التساوي في هاد المعطيات. déduisez le prix d'équilibre. Le prix d'équilibre تا هو I le prix qui correspond اللي كيتناسب مع اش correspond ou qui correspond, je m'excuse, il y en a avec un seul T, qui correspond, je m'excuse, à la quantité de quoi? C'est quantité E, je m'excuse, donc c'est à la quantité de quoi? D'équilibre, les هي Donc, ce qui implique que le prix d'équilibre, c'est PE, هنا, شنو هو le prix d'équilibre؟ غنجي نقلب في 450 اشنو هو البخي اللي مناسب معاه 12 يعني الثمن باش يتباع ويتقاد فيه لوف مع لا دوموند وغيناسب سوا لي زوفر باش تفهموا هنا نقلبوا شنو هو الثمن اللي غيجي ما بين لي زوفرور ولي دوموندور لي زوفرور تيقول انا بغيت تيفكر يربح بزاف الكونسوماتور كيفكر انه يشري باحسن ثمن وي كي ريبون البوزوان ديالو لانه كيتسمى راسيونيل دونك لوفر راسيونيل و لو دوموندور راسيونيل لوفر راسيونيل c'est-à-dire il cherche à augmenter son profit يعني كيفكر ديما يربح أكتر، ولو دوموندور تا هو راسيونيل كيفكر أنه يشري يجاوب ساتيسفير سون بوزوان برومييرمون بلو كو مينيمال يعني بواحد التكلفة اللي هي قليلة، إذا هنا إمتى غيتلاقاو بجوج؟ إمتى هذاك غيطيح ليه تمن رخيص ومزيان ويشد اون كونتيتي كبيرة وفي نفس الوقت حتى لوفخور داكشي اللي نتج، لأن كاع في هادشي اللي كتر في الأول 800 ويلاه بغا تنتج 50 غيبيع هو بثمن غالي ولكن غينتج 800 برودوي والله 50 اللي غيشريو من عنده، دونك ما باش تلاقي 750 وحده راه ما مربحاش. بالنسبة للحالة الثانية بغا يخرج 21 70 51 هنا 50 375 دونك ديما كاين هاد ديزيكيليبر، هنا غيوقع عاوتاني ديزيكيليبر آخر، يعني أن لوفر كاينة ولكن لا دوموند كتر من لوفر دونك غتخلي بأنه غيشيط ما غاديش يعطينا إنتاج مزيان، دونك الحاجة اللي هي ملائمة هو قد لوفر قد لا دوموند هي اللي كتعطينا سكون أبيل لو بري ديكيليبر اللي هو في هاد الحالة غيكون هو شحال هو 12. فوالا ندوزو دابا لان اوتر اكزرسيس اللي تحت في الراتراباج د 2020 واللي كان عنده علاقه بان مارشي د سيرفيس اللي هو لو ترامواي ديال كازا في الحالة تمشي للمارشي راه الأسئلة باينين سوا غيسولك على لو تيب دو مارشي إلا كان غيسولك على لوفر لا دوموند دو البخي اش واقع فيهم يقدر يسولك عاوتاني على دوك لي كونديسيون ديال لي مارشي دو كونكورونس بيرو بارفيت اسكي سون فيريفيي دوك الخمسة لوموجينيتي و لا ترونسبارونس و لا فلويديتي و دو ميم كومون on peut dire عندنا
دونك كي قلنا عندنا l'homogénéité, la fluidité, عندنا de même la transparence. دونك تيبقى تيسولك على هادوك les 5 conditions est-ce qu'ils sont vérifiés. C'est bon? هذا من جهة. l'atomicité aussi, donc c'est ce que j'ai oublié. donc ملي كيسولك على هاد les 5 trucs ملي كتقول لك واش est-ce qu'ils sont vérifiés أو لا est-ce qu'ils ne sont pas vérifiés. donc aussi j'ai oublié la mobilité de facteur de production. donc ملي كيقول لك هاد ال5 واش est-ce qu'ils sont vérifiés تيسولك عليهم في الغالب كيسولك على la loi de l'offre et la demande est-ce qu'il est vérifié في الغالب. وهادشي كيف ما تشوفوني في هاد الأسئلة هما اش قال لك عطيني l'offre la demande الprix وهادو هما لي سون اللي كيتحط. دونك تمرين تقليدي 100% ما فيه حتى شي مفاجأة. نجيو نشوفوا لوفر اش قالوا لنا هنايا نقطعوا علاش قلبت لوغ هنا. دونك 0.75 0.25 كل وحده بريسك. جو رابيل توجور بان التصحيح تيكون على 120 سكي في دونك ديما ضرب هادشي في 6 يعني الاستاذ عنده فين يزيد وعنده فين ينقص ما غاتجيبش زيرو. وكما نقولوا حتى النقطة كاملة خصك تجاوب détaillé باش تجيب نقطتك كاملة. Alors depuis son lancement en 2012, les indicateurs de l'entreprise Casa Tramway, l'entreprise qui gère les tramways de Casa, se sont nettement améliorés à 157 millions de passagers et 12 millions de kilomètres parcourus en 5 ans. يعني اش كتمثل؟ قال لك اسيدي في هاد الترامواي ركبات 157 مليون باساجير هما ركاب. دونك و12 مليون كيلومتر اللي يتم انها الباركور ديالها في 5 ans. Ce sont plus de 30 millions de passagers qui ont fréquenté ce transport urbain بهذا الشكل. إذا هنا علاش كيهضروا ليا غير واش على الأوفر؟ لا، حيت الأوفر هي باش تفهموا الأوفر. تخيل معايا واحد السيد مثلًا نشوفوا نيت الدومين ديالنا، واحد السيد تيدير السوايع، عنده واحد لاصال فيها 15 بلاصة. ألوغ لوفر ديالو هي شحال هي 15 شحال القدرة ديالو باش يستهلك. ألوغ هنا سي لوفر ديالو هي شحال؟ هي 15 بلاصة. جاو عنده في هاديك 15 بلاصة جاو 10 الناس، c'est-à-dire la demande قال لك مثلًا il a une salle de capacité de 15 places. c'est-à-dire هنا كيهضر لك على أن لوفر ديالو هي 15 لا demande جاو يلاه 10 الناس، دونك لا demande هي 10. دونك في هاد الحالة لوفر كبر من لا demande. اش خصو يدير باش يزاحم الناس؟ خصو يهبط البري مثلًا. هادشي تنهضر بلا لوا د لوفر لا demande. تخيل معايا دابا العكس، هو عنده ديك 15 بلاصة وما يجيو عنده 20 ديال الناس، اش غيوقع في هاد الحالة؟ قيد 10 بقاو ليه دوك ال10 الآخرين. هادوك ال10 الآخرين يقدر أنه باش يفاضل بيناتهم يقول لهم شوفوا دابا راه بقى ليا 5 البلايص غنطلع البري. واخا لوجيكمون ليتيك ما خصوش يكون هاك، مي جو بارل بلا حيت ماشي ديما هاد لا لوا د لوفر لا دوموند سي با توجور فيريفيي، مي سي كوم سا كومون سا سباس. دونك هنا نرجعوا لهاد المسألة. إذا هنا علاش هضروا ليا؟ قال لك اسيدي راه ركبات 157 مليون باساجير، هادي راه سيت اون دوموند. عاوتاني قال لك بلوس دو 34 مليون de passagers qui ont fréquenté ce transport urbain. إذا هادو راه كلهم ce sont des في لي 5 ans الآخرين لأنه بادي من 2012. هاد الامتحان كان في 2020 دونك تيهضروا لي علاش واقع في 2015. إذا هنا لا دوموند اللي كاينة هي شحال؟ 150 مليون. سي بون؟ دونك من جهة دو باساجير. وبطبيعة الحال حتى هاديك سيت اون دوموند وحدة أخرى اللي هي هما راه قال لك غير وحدة. C'est bon? Une caractéristique par composante. راه جاوبنا ديجا دونك يمكن نزيد هنا 34 millions de passagers qui ont fréquenté. C'est bon? En 2017. أنا خصني نقول ليه en 2017. C'est bon? وهادي ديما تكمل en 5 ans باش ما تضيعلكش نقطتك. أنا تقول لي en 5 ans راه 157 مليون وغير في 2017 راه 34 مليون de passagers qui ont fréquenté ce transport. يعني عاد زاد الجمل تيل كيل. C'est bon? 157 millions de passagers en 5 ans. وغتقول لي عاوتاني plus de 34 millions de passagers qui ont fréquenté ce transport en 2017. نجي دابا نشوفو نكملو لا ليكتور وعقلي كيفكر فاش في لوفر وفي لا دوموند. هنا شوفوا معايا قالوا لي واحد المسألة un seul opérateur autorisé à exploiter ce type de transport. هاد الجملة كون سولونا واحد السؤال واخا ما طحتش هنايا كيقصدوا ليا بها اشناهي هاد الجملة. كون داروا سطروا عليها قال لك اش تقول لك هاد الجملة غتقول ليه سي ان مونوبول في كازا. يعني كاين مونوبول ان سول اوفرور با فاس ا بليزيور دوموندور. هنا قال لك دونك ا اكسبلواتي سو ترونسبور ا كازا بلانكا افي استيمي لا كاباسيتي دو ترامواي ا 250 1000 passagers par jour et le prix du ticket a été fixé à 6 dirhams. إذا هنا اش واقع؟
راه كاين ان سول offreur. Est-ce que donc شوفوا معايا السؤال قال لك relever un passage montrant que la condition de la fluidité sur ce marché n'est pas vérifiée. راه فوالا واخا أنا مازال ما وصلتش لهاد السؤال راه هي هاد الجملة، راه واش كاينة la fluidité شناهي la fluidité؟ هي libre entrée libre source يعني أي واحد يمكن يدخل أي واحد يمكن يخرج، لا راه قال لك كاين un seul opérateur autorisé يعني ماشي أي واحد يجي ويدخل ويخرج، راه واحد هو اللي عنده الحق في هاد le produit. ألوغ هنا قال لك avait estimé la capacité de tramway à 250 000 إذا لا capacité د الترامواي كيقدر يمشي حتى ل250,000 باساجير. دونك هادي سي كوا شنو يهضروا ليا يعني تيهضروا ليا على شحال يم شحال تيقدم لينا هاد الترامواي. إذا الترامواي تيقول لك أسيدي عندي حتى ل250,000 بلاصة يقدر نوفرها بالنهار، إذا هنا راه سي اون اوفر. دونك أنا غنقول ليه لا كاباسيتي يعني اش كيقدم لينا كي لوفر اشنا هو العرض ديالو كاباسيتي دو كومبيان دو 250 1000 باساجير باغ ديما نكمل جملتي باغ جور فاش من عام شوف بحال هنا قلنا اون 5 ans هنا قلنا اون 2017 هذه وحده. اذا هنا سو بري دونك سيبفونسيوني. هنا نرجعوا للبري البري شنو هما جوج المميزات راه تقالوا. اول حاجه لو بري دونك بري فيكسي بري فيكسي هنا صافي محدد كومبيان 6 درهم حيت ما كايناش اصلا اون كونكورونس ما كايناش كاينش اللي كينافسوا دونك صافي الثمن محدد. وهذا الثمن فيه واحد الميزه كان يمكن يكون غلا ولكن كان بيتبقى مغلا وهذا ولكن جاو هما الدوله تدخلات ماشي الدوله بشكون بلا كومين اوربان بالجماعه الحضريه ديال كازا تدخلات ودارت اون سيبفونسيون يعني نورمالمون كانوا الناس في كازا غيخلصوا باغ اكزومبل شحال كانوا غيخلصوا 10 دراهم في الترامواي، ولكن اش دارت دخلات لجماعة كازا ومخلصة هي في كل تيكي كتشري مخلصة هي شحال 40% سيتي 4 دراهم، إذا هنا سيبفونسيوني بكومبيان دو 40%. إذا على كل تيكي كتشريها في هذاك الترامواي نورمالمون راه كاينة 4 دراهم ديال الجماعة مخلصاها لهداك الترامواي كترجع يمكن إما ديريكت إما بدي سيرفيس إما تنقص عليها شي ضرائب إما داك البلايص فين تتستاسيوني تعطيهم لهم بتجي بري سامبوليك ولا كاع يمكن يكونوا غراتوي. المهم كاين بزاف طرق كيفاش كيرجعوا الفلوس يعني ماشي فورسيمون راه كل مرة انت تتخلص تجي عندهم تجي عندهم الترومو يقول لهم شوف راه بعت اليوم 100,000 بي عطيني فلوسها راه عطيني 4 دراهم على كل بي تيرجعوا بزاف الطرق. Très bien, on complète. Relever un passage montrant que la condition de la fluidité sur ce marché n'est pas vérifiée. شتي فاش كنقرا صافي عرفت جملة واحدة. اش بغا يكون عندي دابا اون كونديسيون شنو هي لا فلويديتي قلنا هي ليبر اونتري ليبر سورتي انا نقول ليه ني با فيريفيي هاد لا كونديسيون بعدا في الاول سي بون جو رابيل ليك 5 كونديسيون ممكن يسولك عليها شنو هي لاتوميسيتي تكون عارفها يعني كل بليزيور اوفرور بليزيور دوموندور اشنو هي لا ترونسبارونس يعني كل واحد عنده لاكسي لي زانفورماسيون حتى واحد ما مخبي شي حاجه لوموجينيتي لو ميم برودوي و دو ميم عندك كي قلنا لا موبيليتي دو فاكتور دو برودكسيون واحد يمكن يكون خدام عندك اليوم اولا شي ماشين عندك اليوم اولا شي راس المال عندك اليوم يمكن يمشي عند الكونكورون تاعك وفي نفس الوقت لا فلويديتي اللي هي ليبر اونتري دونك هنا ني با فيريفي هاد لا كونديسيون باش من جملة فين قريناها راني نسطر على الجملة باش نربحو الوقت ديريكتومون اشنا هي الجملة اللي كتبين بأنها ني با فيريفي هي هاد الجملة هي ديالاش ان سول opérateur autorisé à exploiter ce type de transport urbain à كازا يعني هذه هي الجملة اللي انت خصك تنقل لي هنايا بكل بساطة غتقول ليه هنا راه عندك ان سول اش opérateur يعني عندنا un seul offreur car il y a un seul offreur دونك ما غنهضرش على une mobilité ديال ديال facteur de quoi de production في هاد لو cas on complète voilà alors هادو هما الأسئلة اللي كانوا كي قلنا أسئلة تقليدية وأسئلة مباشرة في هاد l'exemple c'est bon alors on complète le reste ديال les données alors هنا السؤال جاو وهما يسولوني عاوتاني من جديد Voilà. قال لك vérifie la loi de l'offre et de demande est-ce qu'il est vérifié عاوتاني non n'est pas اش هاد la loi n'est non la loi de l'offre et la demande n'est pas
vérifier حيت باش تكون n'est pas vérifié علاش؟ Car le prix est fixé حيت شنو هي لا loi de l'offre et la demande اش تقول؟ قلنا لا loi de l'offre et la demande إلا طلع البري إلا كانت l'offre كتر من la demande البري كيهبط وإلا كانت l'offre أقل من la demande البري كيطلع هنا البري ما دايرهاش في l'offre et la demande le prix il est fixé c'est bon il n'est pas اش il n'est pas lié وفي نفس الوقت n'est pas lié لاش il n'est pas lié à la soit à l'offre c'est bon ou à la demande صافي البري مقاد محدد دونك ما سوقناش حنا في لوفر ولا فاش في لا دوموند دونك حنا هكا كملنا هاد ليكزرسيس في ناسيونال 2020 تحط المارشي مونديال ديال الغاز نجاوبو مون غابيدمون ونكملو لو ريست وتحط المارشي ديال تيتر دو كريونس نيغوسيابل هنا دونك شفنا مارشي دو سيرفيس نشوفو المارشي ديال البيان وشفنا لا ديتيرميناسيون هنا الاسئله شفتوهم لي ميم كاركتيزي دونك الغاز ناتوريل سون لي كومبوزونت عاوتاني مونطريس لا ولا دومون الشهد راه الراباج ناسيونال تحطو بحال الناس اللي تيقول لك راه صعيب بالعكس هذا بالنسبه ليا واحد ديالو كومون بو دير في الناسيونال مزيان ولا قدر الله رجع الراباج راه ما غيلقاش مشكل دونك هنا دونك عندك لوفر لو بري مونطري كيسيون لا لوا دو لوفر هنا جا قال لك عاوتاني عطيني لو ريجيم ديال المارشي مونديال دو غاز ناتوريل دونك وهنا يعني تيسولك واش اوليغوبول واش حنا راه الريجيم مازال ما شرحناهش حنا بدينا préciser les baisses du gaz naturel sur les entreprises marocaines. من بعد vérifier la condition de fluidité نشرحوها كاع نورمال ها هي كاتبين قدام marché du gaz naturel mondial مزيان دونك l'offre الا جينا قرا les cours du